السلام عليكم ومرحبا بالجميع. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون بالنسبه للتمديد بالاتصال ديال واحد الداله فونكسيون اف، يعني البرولونجمون باغ كونتينيتي. دونك عندنا 3 ديال لي فونكسيون اللي غادي نحاولوا نخدموهم ونبينوا واش اف برولونجابل باغ كونتينيتي فواحد لو بوين اكس 0 ou bien non. Donc en général واحد الغابيل بسيط بالنسبه للبرولونجابل. شنو هو البرولونجابل par continuité au point x0 d'une fonction f en général. il y عندنا جوج ديال الشروط si seulement si on a deux conditions en même temps، ماشي واحد كاين وواحد لا. الشرط الاول ان هاد لو بوين هادي اللي كنخدموا عليها n'appartenant pas à d de f، فهمنا، ما كتنتميش للمجموعه ديال التعريف. en même temps عندنا الليميت كون x طون فيغ هذيك x0 ديال f de x كتعطينا واحد l، كتعطينا واحد النومبر كي ابارتونون à r، يعني ما كتعطيناش لانفيني، كتعطينا l. دونك البرولونجمون باغ كونتينيتي ديال لا فونكسيون شنو هو واحد لا فونكسيون وحده اخرى، بحيث هذيك لا فونكسيون اون فونكسيون د x هي f de x. دونك g de x هي f de x و g l'image ديال x0 par g هي l. فهمنا؟ دونك باش نفهموا هذا الكلام كاع كامل غادي ندوزو لابليكاسيون باش نفهموا اكثر. دونك بالنسبه لليكزامبل الاول عندنا f de x هي الغاسين ديال x plus 7 moins 3 sur x moins 2 و x0 هي 2. دونك اول حاجه غادي نديروها شنو هي غادي نخرجوا d de f مجموعه ديال التعريف. دونك d de f شنو هي كلكو سوا مهما كان كلكو سوا x appartenant à r. شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا عندنا؟ ان x moins 2 ديفيرونت 0 لانها في المقام، et x plus 7 هاد العدد اللي لداخل في الجذر وبما انه في البسط خصو يكون supérieur ou égal à 0. يعني عندنا quel que soit x appartenant à r، x عندنا différent de et x supérieur ou égal à moins 7. بمعنى ان الديد اف في النهايه شنو هي؟ الديد اف هي الانترفال اللي كيبدا من ناقص 7. دونك ناقص 7 كتنتمي للانترفال لان عندنا او تساوي، دونك عندي موان 7 موان 7 باردون 2 وعندي المجال مفتوح لانها ديفيرون، دونك اونيون ولا اتحاد 2 بلس لانفيني. دونك عندنا اول شرط اللي هو x0 n'appartenant pas à d de f، جوج ما كتنتميش ل d de f. دونك دابا غادي نحسبوا الليميت في هذا لو بوين هذا. عندنا الليميت كون x طون فيغ 2 ديال f de x كتساوي ليميت كون x طون فيغ 2 ديال غاسين x plus 7 moins 3 sur x moins 2. دونك هنا الى عوضنا مباشره بالدو شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو عندنا كتساوي الغاسين ديال 9 ياك موان 3 سور 2 موان 2. الفوق كتعطينا الزيرو والتحت كتعطينا الزيرو، دونك فورم انديتيرميني. دونك خصنا نقلبوا على شي حاجه اخرى. شنو هي هاد الحاجه هادي؟ هي اننا غادي نضربوا في المرافق وبيان لو كونجوغي ديال هاد العدد الفوقاني اللي فيه الجذر، فغادي تعطينا هي كتساوي ليميت كون x طون فيغ 2 ديالاش x plus 7 moins 3 facteur ديال x plus 7 plus 3 sur x moins 2 racine ديال x plus 7 plus 3. دونك الفوقانيه ايدونتيتي روماركابل يمكننا نخرجوها ببساطه. دونك كتعطينا الليميت كون x طون فيغ 2 ديالاش
هادي في هادي au carré donc هي x plus 7 moins 3 fois plus 3 هي moins 9 sur x moins 2 الغاسين ديال x plus 7 plus 3 هادي هي الليميت quand x tend vers 2 ديال x moins 2 ولتحت عندي x moins 2 racine ديال x plus 7 plus 3 دونك هنا par simplification غادي تمشي x moins 2 مع x moins 2 شنو غادي تبقى لي؟ غتبقى لي فقط الليميت quand x tend vers 2 ديال 1 sur الغاسين ديال x plus 7 plus 3 هنا شحال كتساوي؟ كتساوي لنا 1 على الجذر ديال 2 زائد 7 هي الجذر ديال 9 زائد 3 الجذر ديال 9 هو 3 دونك 3 زائد 3 هي 6 دونك هي 1 على 6 دونك الليميت lorsque x tend vers 2 ديال f de x هي 1 sur 6 دونك لقيناها appartenant à r دونك لقيناها واحد لو نومبر فيكس هنا شنو كنقولوا f est prolongeable par continuité au point le point اللي عندنا حنايا هي 2 au point x0 égale 2 دونك خصني نعطي الداله دونك g de x g يعني g اللي هي البرولونجابل ديال f défini par عندي g de x كتساوي f de x يعني كتساوي الغاسين ديال x plus 7 moins 3 sur x moins 2 x appartenant à d de f ياك en même temps عندي g ديال 2 كتساوي 1 sur 6 دونك كنتمنى ان هاد الاولى هادي تكون مفهومه ندوزو ان شاء الله تعالى للثانيه دونك pour la deuxième fonction عندنا f de x هي x au carré moins 1 على la valeur absolue ديال x moins 1 x0 et 1 دونك اول حاجه خاصنا نديروها دائما شنو هي d de f عندنا هنايا d de f égale quel que soit x appartenant à r شنو الشرط اللي خصو يكون عندنا هو لا فالور ابسولو ديال x moins 1 خصها تكون ديفيرون 0 تو سامبلومون هادي كتعطينا quel que soit x appartenant à r هنا غادي تكون عندنا x moins 1 ديفيرون 0 بكل بساطة x appartenant à r lorsque x différent de 1 يعني d de f شنا هي d de f هي moins l'infini 1 plus l'infini يعني x0 اللي هي 1 maintenant n'appartient pas à d de f donc 1 n'appartient pas à d de f دونك بالنسبه للشرط الاولاني تحقق ان 1 ما كتنتميش لدي دو اف دابا الشرط الثاني اللي غادي نحسبو الليميت هنا ما يمكنناش نحسبو الليميت في بوين وحده لان عندنا لا فالور ابسولو دونك هنا غادي يكون عندنا في اليمين ا droite et à gauche عندنا الليميت lorsque x tend vers 1 x supérieur à 1 ياك ديال f de x شنو كتعطينا الليميت quand x tend vers 1 ديال x supérieur à 1 ديال x au carré moins 1 sur هاد لا فالور ابسولو شنو غادي تولي هي moins x moins 1 ياك لأن x هنايا supérieur à 1 donc هي الليميت
quand x tend vers 1 x supérieur à 1 هنا هذه عندنا متطابقة هامة اللي هي x moins 1 x plus 1 sur moins x moins 1 يعني غادي تعطينا هي الليميت quand x tend vers 1 x supérieur à 1 x moins 1 par simplification غادي تمشي غادي تبقى لنا فقط moins x plus 1 دونك هنا إلا عوضناها بال1 غادي تعطينا 1 plus 1 هي 2 مع الموان هي موان 2 دونك هذه ادغواط. دابا غادي نشوفو اغوش عندنا الليميت quand x tend vers 1 x inférieur à 1 دابا ديك لا فالور ابسولو غادي تبقى كيف ما هي دونك غادي تعطيني ديال f de x هي الليميت quand x tend vers 1 ديال x inférieur à 1 ديالاش غادي نخدمو بها مفرقه يعني بالنسبه للبسط اللي عندنا x au carré moins 1 x moins 1 x plus 1 sur دونك غادي تبقى كيف ما هي x moins 1 دونك par simplification غادي تبقى ليا فقط ليميت quand x tend vers 1 x inférieur à 1 ديال x plus 1 هنا عندي moins 2 bien sûr appartenant à R وهنا عندي هاد الليميت هادي كتساوي 1 plus 1 هي 2 appartenant à R مي المشكل شنو هو ان لي دو ليميت سون ديفيرونت لان هنايا عندي moins 2 وهنا عندي 2 دونك عندي ليميت lorsque x tend vers 1 x inférieur à 1 ديال f de x différent على الليميت quand x tend vers 1 x supérieur à 1 ديال f de x دونك هنا شنو كنقولوا الداله او la fonction f n'accepte pas une limite au point x0 égale à 1 فمادام ما عندهاش واحد الليميت في هذيك البوين يعني ما كتقبلش التمديد بالاتصال يعني f n'est pas prolongeable par continuité au point x0 égale à 1 طيب بالنسبة لا فونكسيون الثالثة عندنا f de x هي x au carré moins 2x sur x moins 1 يعني لا فالور ابسولو moins 1 النقاط اللي غادي نخدمو بهم هي x0 كتساوي 0 et x1 كتساوي 2 دونك برومييرمون خصنا نخرجو دي دو اف كما العاده باش نشوفو واش x0 x1 كينتميو لهاد دي دو اف او لا دونك عندنا دي دو اف كتساوي كلكو سوا x appartenant à R خص يكون عندي المقام كيخالف الصفر دونك عندي x ناقص واحد كتخالف الصفر هنا من طبيعة الحال خصني نفك هاد لا فالور ابسولو دونك غادي تعطيني كلكو سوا x appartenant à R من جهة غادي تبقى كيف ما هي يعني عندي x moins 1 différente 0 et عندي المقابل ديالها يعني moins x moins 1 différente 0 فهمنا دونك كتساوي كلكو سوا x appartenant à R عندي هنا x différent moins 1 هي moins 2 نديها الجهة الأخرى دونك غادي تكون différent ديال 2 وهنا x عندي moins x هذه هي moins x plus 1 moins 1 différente 0 هذه كتمشي مع هذه دونك moins x différente 0 يعني x différent ديال 0 دونك d de f هي r l'ensemble r ولكن ما فيهاش الزيرو
وما فيهاش جوج. الا بغينا نكتبوها على شكل انترفال غادي تعطينا هي موال لانفيني 0 union ديال 0 2 plus l'infini. Donc généralement عندنا 0 و 2 n'appartenant pas à d de f ماشي ل f ما كينتميوش ل d de f. دونك حققنا الشرط الاول ديال البرولونجابل. دابا غادي نشوفوا الليميت. عندنا الليميت كون x tend vers 0 ديال f de x كتساوي ليميت كون x tend vers 0 هذا كيكون عندي نيجاتيف ياك، فغادي يكون عندي f de x هي x au carré moins 2x على moins x moins 1 moins 1. دونك هنا غادي نفاكتوريزيو ب x غادي تعطيني هي x moins 2 وهنا في الحساب غادي تعطيني moins x plus 1 moins 1. دونك كتعطيني غتمشي هادي مع هادي باغ فاكتوريز يعني لا سوم ديالهم كيساوي الصفر و اكس مع اكس غادي تمشي باغ فاكتوريزاسيون باغ يعني سامبليفيكاسيون. هنا عندي الليميت غير نسيتها. دونك الليميت كون اكس طون فيغ 0 غادي تبقى ليا موان اكس موان 2. دونك لوغسكو اكس طون فيغ 0 هاد الليميت هادي شنو كتساوي 0 عندي moins 2 moins donc هي 2 appartenant bien sûr à R. هذه الليميت الاولى. الليميت الثانيه عندي الليميت lorsque x tend vers 2 ديال f de x 2 كبر من 1 دونك هذه غادي تكون بوزيتيف. دونك غادي تكون ليميت lorsque x tend vers 2 ديال اش ديال x au carré moins 2x sur x moins 1 moins 1. Donc, كتساوي limite lorsque x tend vers 2 x moins 2 sur x moins 2. Donc, غادي نسامبليفيي ب x moins 2 غادي تبقى ليا limite lorsque x tend vers 2 ديال اش ديال x كتعطيني هي 2 appartenant à R. دونك عندي الليميت ديال x طون فيغ 0 كتساوي 1 L appartenant à R. ميم شوز بالنسبه لليميت كون x طون فيغ 2 هنا كنقولوا f est prolongeable par continuité au point x0 égale à 0 et x1 égale à 2 ياك. طيب بالنسبه للجي او لا فونكسيون اللي هي كتولي عندنا دونك جي ديفيني بار عندنا جي دو اكس هي اف دو اكس يعني كتساوي اكس او كاري موان 2 اكس sur la valeur absolue ديال x moins 1 moins 1 x appartenant d de f ياك. ومن جهة أخرى عندي جي ديال 2 كتساوي جي ديال 0 كتساوي 2 لأن لي ليميت بجوج خرجوا لنا متساويين. فكنتمنى أن هاد ليكزيرسيس هذا يكون شرح شوية هاد النقطة هذه ديال برولونجابل ديال لي فونكسيون. كنتمنى لكم التوفيق جميعا. شكرا على المتابعة ديالكم والسلام عليكم.